تليفونك هذا قبله. السلام عليكم. السلام غالي. اهلا وسهلا. احنا بالنسبه لنا المنتسبين وزاره الدفاع والداخليه جينا المراكز الانتخاب، تفاجئنا بمركز الانتخابي مال القرن اللي مخلين العسكريين اللي بيه هو 3 محطات بس، والعسكريين عندهم اكثر من 5000 او اكثر، فرجعت المنتسبين كلها 3/4 رجعت ما انتخبت. اكو حاله اللي لاحظناها بالنسبه للمنتسبين الدفاع والشرطه، هذول اكو بعض الجماعه ما انتخبوا لانه ما لحقوا بسبب الاجهزه. نعم. وهسه جو على اساس ينتخبون اليوم، فما لقوا عندهم اسماء لا بالخاص ولا بالعام. نعم. وهاي مشكله يعني تاثر على شغله الانتخابات. بالنسبه بعض المنتسبين قالوا لهم صوتوا بالانتخاب العام او بالتصويت العام. قالوا لهم نعم صوتوا بالتصويت العام. بالنسبه للمراكز الانتخابيه يعني اكو اسماء ما ظهرت اسمائهم ولا ظهرت لهم اي قيود مثل ما يقول داخل المركز وكبيهم لا سدوا المراكز الانتخابيه عليهم يعني. نعم. ما خلوهم ينتخبون. الانتخابات سلسه وبسيطه وها مرونه كثيره. نعم. فعلى المواطن ينتخب الشخص اللي يريده، اللي يفيده بالمستقبل.